السلامة مرحبا بكم. دونك اليوم الموعد نتاعنا قلت باش نعمل ان ديريكت نعرف في الغسيل تاع الغرانولا اللي ديجا تلقوه مصفوف خدمتو زينتو بالغرانولا ومرة عملت ياغورت جواجم بالغرانولا. دونك ثما شكون قالوا لي كي تعمل على المزية تعدي لنا لا غوسيت en direct. Donc, pour leur faire plaisir, اليوم جيت معاكم حضرت les ingrédients باش نبداو ان شاء الله. tout d'abord حبيت جو ريميرسي مدام فاطمه رشيد عماره هي اللي عطاتنا لا روسيت هذه عملتها في فيديو في باج اوفيسيال دو لا كونسيسيون. دونك لا روسيت شنو يلزمها 600 غرام شوفان اللي هو الفلوكون دافوا. كان تحبوا vous prenez note. لازمها 100 غرام هذه الشوفان هذه تو ما حليتهاش. دونك لازمها 100 غرام لوز و 100 غرام بوفريوه. دونك انا اللوز قسيته هكا والبوفريوه عملتها انصاف فوالا به. ولازم 150 مليلتر عسل نحله هو 150 مليلتر زبده عملت في الكوير هذه نتاع 100 وهذه نتاع 50 مسديه به. لازمنا ان ساشي دو فاني. دونك 100 غرام نوا هذيك في الاخر نحطوها خاطر الجوزه اللي تري ديليكات. 100 غرام دو ريزان اكحل هذايا اهلا مرحبا بك عايشك. هذايا زبيب سان بيبان اكحل. 100 غرام كيف زبيب سان بيبان اصفر. دونك العسل والحد قلت لكم عليه. الشيا هذه حبه شيا 50 غرام دو شيا. عندي هوني لي بانان سيش دونك 100 غرام دو بانان والا كيوي هذيك نتوما كل واحد شنو اللي يشتي. دونك باش نعمل لولترا برو حطيت الفور نتاعي يسخن عملت بريشوفاج. المرحله الاولى هي باش نحطو لي 600 مليلتر نتاع الفلوكون دافوان هذوما كيما تراو فيها فلوكون دافوان. دونك هذوما 600 ml باش نزيد عليهم داكو سكر فاني باش نزيد عليهم 150 مليلتر عسل. و 150 مليلتر زبدة هذيا. وتوا نحركوهم بالقدا باش نحطوهم في الفور. دونك شويه جوست لو طون اللي يدخل نحركوهم بلي دو فوي هذوما هكا. دونك جوست نحطوهم في الفور شويه باش يدخل العسل والزبده في الفلوكون دافوان. بعد شوفوا لا سويت هي راهي على يتسمى 3 مراحل. فايزوما تبرد باش نكملو نلحقو لي زوط انغريديون على البارد. فوالا دونك هذا هكا براتيكمون نقولو سي بون. جوست نوريكم فوالا هذيا حركت توا فيها سكر فاني بلوس عسل نحله بلوس عسل النحله والزبده. نحط هذه هكا الفور تاعي. هذه باش ندخلها الفور من غير خطا خليوها شويه.
Mais entre-temps أنا حبيت نحكي لكم على كيك زوفر اللي هبطوا لنا البارح الجماعة اللي تبعوا فينا على الباج. دونك هذه لوفر اكتيفيتي هذه تخص كان لي كونسيير اللي عندهم كود في تابروير. دونك مهما وحدة منتمة للشركة نتاعنا. هند عرفاوي أهلا بيك هند مرحبا بيك مرحبا بمنيرة. Sophie, ne jamais taper sur les ultra pro. Effectivement, il ne faut pas taper sur les ultra pro. على خاطر احنا sans se rendre compte لقينا ساعات نضربوا على الالترا برو هما هذوكم لي شوك يقعدوا من بعد على طويل مره في مره ساعات تصير فيها دي فيشور. دونك هذه غلطه ما يلزمناش تصير لوجيكمون ما يلزمناش نضربوا على الالترا برو باش نقولوا نحافظوا عليها لو بلو لونتون كو بوسيبل. احنا نعرفوا لي برودوي دو تابروير نقولوا ils se transmettent de génération en génération le fait باش نستحفظوا عليهم. دونك تنجم انت تخليهم ليلك ولصغارك ومن بعد الصغار صغارك علاش لا. وداير في فرنسا اللي بدا لهم وفي امريكا بدا لو برودوي تابروير دوبوي 1946. دونك برشا اللي يقول لك ورثناهم على جدودنا معناها عندهم دي برودوي تابروير زمانه ورثوا البرودوي نتاعنا باللي هما غاليين مي سي بور لا في. دونك كي تشري قطعه راهو باش تقعد لك على طول حياتك مش باش تبدلها يسيفي باش تحافظ عليها ما تكسرهاش ما تحرقهاش وما تضيعهاش وما تعطيهاش لشكون وتنساها. قد دي فوا نعطيو حاجات في تابروير وننساو لي ريسيبيون تاعنا عندها. دونك نرجعوا للوفر هذيا. اللوفر هذيا بور سيت سيمين شاك كود اكتيف معانا افيك 600 دينار مينيموم il aura les deux boîtes ventilées. Donc هذيا 5,5 الكبيره بلس 2.3 اللي هي garde اي boîte ventilée للثوم. انا عندي 5,5. دونك هذه هي لا بواط نتاعي. فما اللي اصغر منها بيان سور 3.3 وفما توا اللي عندنا في اللوفر هي 2.3 نتاع الثوم معناها تجي هكا واطيه ماهيش عاليه. هذوما نحطوا فيهم البصل والبطاطا والثوم. دونك يسون اكستراوردينير. علاش؟ خاطر نعرفوا اللي البطاطا والبصل ils n'ont pas besoin برشا ضوء دونك يحبوا هكا شويه ظلمه. et par la suite هذوما يخليوا لهم لوبسكوريتي اللي حاجتهم بها. وفما هوني جوست شويه ثقب باش يخليهم يتهواو. دونك هكا البطاطا نتاعنا والبصل يقعدوا لنا لو بلو لونطون كو بوسيبل. دونك البصل راهو كي نقول البصل راهو بصل الروس الاحمر والا الابيض مش البصل الطويل الاخضر نتاع الشتاء راهو لا ماهوش مش في هذوما. عندنا اون بوات فونت سمارت. سامحني نشوف مش مشكل سليم خلطة توا من بعد نعاود نحط لكم انا لا روسيت. توا قاعدين نعملوا اكطويلمون في الغرانولا. دونك نحكي لكم على نعاود نعطي ريكاب للروسيت نتاعنا اللي هي الغرانولا. دونك عملنا لا بروميير ايتاب فيها 600 غرام دو فلوكون دافوان اللي هو الشوفان. فيها 100 غرام لوز مش مقلي قصيته هكا بالطول. 100 غرام لوز 100 غرام بوفريوه 100 غرام بنان شايح. 1 سكر فاني و100 غرام جوزه 100 غرام زبيب اكحل و100 غرام زبيب اصفر و50 غرام دو شيا. هذه حب الشيا. دونك كلها منفعه الاكسترا اوردينير. نجموا ناكلوها هكا بالمغرفه في البيتي ديجوني والا في السحور. تنجموا تزينوا بها المسفوف كيما عملت لنا المره الاخرى زينت بها المسفوف. نجموا تعملوها في الياغورت بوار تعملوا جواج باش تحطوا فاكهه. دونك هذه الغرانولا فيها توت ان ميلانج كله هايل وصحي وقوه. دونك لا بروميير ايتاب انا عملت حطيت لي فلوكون دافوار اللي هما 600 غرام بلس
الزبدة 150 مليلتر بلس 150 مليلتر عسل نحلة بلس باكو سكر فاني. حطيتهم في الولترا برو ودخلتهم الفور شوية، ومن بعد تشوفوا المرحلة اللي من بعدها. دونك نرجعوا لهذه لوفر دو لا سيمين هذه اللي تخص كان لي كونسيير. فما شكون من لي كليونت اللي البارح سالتني قالت لي مدام نحب نشري هذوما لي بوا بالبخي هذايا اللي هو 59 دينار. قلت لها الا كانك تحب تاخذهم هذوما لازمك تعمل معانا كود ديسي لاندي بروشان وتخدم افيك مينيموم 100 دينار او 500 ريونيون لونسمون باش تحصل عليهم هذوما ب 59 دينار هكا. اور نتوما هذايا ريتو المره الاخرى 69 prix promo, veut dire prix catalogue. Donc c'est une offre طيارة للي يخدموا 600 دينار جمعة هذية. وسي سا l'avantage d'avoir un code في تابروير. دونك عندنا ميزات، عندنا دي كادو اللي احنا نتمتعوا بها. باش تعديو لي كليونت الجمعة هذية عندهم اون اوفر سبيسيال فيها لي برودوي هذوما. باش نحاول نحكي عليهم اللي عندي، مش كلهم عندي منهم. نبداو باللي بواط هذوما سوبر توب. دونك هذوما 3 كاباسيتي. الله اكبر. فما 950 ml، فما 1.4 وفما 2.1. هذوما لي 3 بواط ils sont très élégants. هذوما نستعملوها les conservations في الفريجيدير وبلاكار et pour le transport vu que le couvercle rend il est étanche et hermétique. دونك نحطوا فيهم الحلول، نحطوا فيهم ماكله طايبه، نحطوا سالي شايح مثلا. دونك برشا حاجات للفاكهه اوسي. دونك هذوما تحب تاخذ كاباسيتي واحده ولا تحب تاخذ باهي. نعديو اللي من بعد. بعد عندنا لا جام هذه بريزما. دونك كيما تشوفوا في التصويره فما لو سالاديي دو ليتر، فما لو بيشي بريزما اي لي دو فير بريزما. دونك لو بيشي كاباسيتي نتاعو 2 لتر، متكون من بيشي اي كوفركل. دونك لو بيشي نتاعنا فيه اون مانش ارغونوميك، فيه لو بيك فيرسور. لا ماتيير نتاعنا تخرج عليها بالماء كيما تشوفوا فيها هكا. برشا يسميوها جام ديامون، هي سي لا جام بريزما. فما اللي يقول لها لو كريستال دو تابروير. دونك والختام تاعنا هذايا في 2 بوزيسيون، هذيا اوفيرت كيما تراها فوالا، ومن هوني هكا فيرمي. دونك الا كان باش تحب تحط باش تصب لازم تحطو على البوزيسيون هذيا اوفيرت، ما تكش باش تصب تدور تحطو بوزيسيون فيرمي. دونك لو بيشي يصلح للماء، لو جو pour servir des citronnades ولا البن، للحليب. دونك برشا حاجات على الطاولة تنجمو تستعملوها كاباسيتي كيما قلنا كبيرة. معاه نجم تاخو هذايا إلي 67، نجم تاخو معاه لي 2 فير الكاباسيتي نتاعهم 475 مليلتر وسومهم الزوز ب 55 دينار. أنا عندي الموف ما عنديش البلون. دونك 75 راهي باهية كبيرة. بون تستعملهم باش تشرب فيهم ماء ولا البن ولا سور اون تيراس. دونك بالكدا معاهم فما لو سالاديي هذايا البول بريزما 2 لتر. دونك لو بول تاعنا إلي تري إليغون، اون جام مزيانه اما الي ديليكات. دونك ميلزمناش نحكوها بحكاكه حرشه، لازم ديما تحكها بحكاكه رطبه باش ما تخبشهاش. دونك سالادي نتاعنا 2 لتر. الخطا فيه لا لونغيت بور فاسيليتي الحله والتسكيره. نسكروه ديما هكا دير ما يدور ومن بعد اون شاس لير. دونك نجمو نستعملوه باش تحط فيه الغرانولا مثلا اللي توا قاعده نخدم فيها، او بيان تنجم تعمل فيه مسفوف، تنجم تحط فيه بور سيرفير دي سالاد ولا ماكله طايبه، ولا تنجم حتى للكونسيرفاسيون نتاع الحلول. دونك هذه لا غام بريزما. تحب تاخذ بالقطعه بيشي وحده او بيان كيسي او بيان لو سالادي
ou bien تاخذ le lot كامل de la gamme Prisma 149 900. Donc bien sûr pour passer une commande soit تكلموني على 22 413 936 ou bien تبعثوا لي ميساج بريفي على الباتش. دونك كان عندكم دي كيسيون مرحبا بكم تسالوني. L'article suivant اللي هو les modulaires. Donc les modulaires هذوما de différentes capacités. عندنا انا دابا ما عنديش الكل، عندي هذوما هكا. وعندي الباط ليكيد هذيا، وعندي لي بوات ايبيس. دونك لي بوات ايبيس نتاعنا هذوما فيهم دو زوفيرتور، سواء هذيا تحلها كامله او بيان تحل كان هذيا نتاع باش ترش بها ملح ولا فلكه. هذوما الكاباسيتي نتاعهم صغيره، هذولي 100 ml. دونك عندنا لا بوات ليكيد هذيا. دونك لا بوات ليكيد نتاعنا كاباسيتي نتاعها 1 لتر، فيها لو بيك فيرسور هذا. دونك لو بيك فيرسور نتاعها فيه انتي غوت، ما تقطرش يعني حتى كي باش يقطر الزيت بعد ما تصب باش يرجع فيها الخطاب بيان سور نتاعها. دونك لا كاباسيتي نتاعها 1 لتر. تنجموا تحطوا في الزيت نتاعكم تفرفنوه بطرف كليل ولا زعتر ولا الحشيش اللي نتوما تحبوها. دونك هذه هايله على الخامه كي باش تطيب تهز منها الزيت، والا بور لي سالاد تحطها على الطاوله. نلقاو زاده لي مودولير. بون انا عندي شوف دو كاباسيتي entre parenthèses bleu، ماهمش في الباقي. دونك اون بلو نلقاو لي كاباسيتي ثما l'ovale 5 ou l'ovale 4 ou l'ovale 3 ou l'ovale 2. Donc نحكي لكم على لا gamme d'une façon générale. انا اللي عندي هذه 1.1 لتر. دونك في لوفرتور هذيا فما هونيا اون فينيتر باش تخول لنا باش نشوفوا لو كونتونو اللي حطينا فيه. لا ماتيير اللي ترانزليسيد نتاع لي بواط مودولير نتاعنا ما تخليش لي ريون سولير يتعداو للكونتونو، اي باغ لا سويت باش تحافظ لنا على لي زيبيس نتاعنا والا العوله اللي باش نحطوها فيها. بون نمشيو للخطا. دونك تنجم تحلو هكا وتصب ولا تهز بمغرفه كبيره، او بيان عندنا في الخطا نلقى لوفرتور هذه كبيره تنجم تعدي منها المغرفه كاريمون. دونك تنجم تغرف بيها، او بيان تحل لوفرتور هذه الصغيره. دونك جوست مغرفه قهوه فيها. دونك هكايا هذوما لي مودولير. تلاحظوا في الخطا فما هذه الغرقه. دونك يجيو في وسط بعضهم، ما فماش ريسك باش يطيحوا. دونك يشدوا فوق بعضهم، ils sont empilables. تنجم تحطهم فوق بعضهم pour gagner de l'espace، والا بحذا بعضهم تنجم تحطهم في الرخامه وبيان في القجر والا من الفوق. دونك هذوما ils sont parfaits pour la conservation في الفريجيدير وفي البلاكار. ميم pour un jus تظل اكثر بجو تنجم تحطوا فيه هذيا، وبيان الوغ يعملوا لي سوب لي بوتاج يحضروهم ويحطوهم في الفريجيدير. دونك يحطوهم في هذوما ينجموا يحطوهم. sinon pour les épices للزميت لتشيش الخبز الملفوف. دونك يقعدوا لنا ما يقطعوش ويقعدوا هايلين وما يعديوش هذوما ايسون ايطونش، ما يعديولناش النماله والناموسه. دونك فوالا هذه لا gamme دي مودولير. نشوف لي الخابو نورمالمون نزيها. فوالا لي خابو المرحله الاولى سي بون شوفوا فيها. دونك جوست توا باش نطرحها في نسيت اللوز حطيت اللوز فوالا هاني حطيت توا اللوز والفريوه. دونك هذا مزوف
نزيد نخلط نطرحها في الطبق متاع الفول في المول ابوبور، مول سيليكون ابوبور. نزيد شويه خاطر انا لوجيكمون من الاول حطيت البوفريوه واللوز، مي انا نسيت ما حطيتهمش المرحله الاولى، دونك جوست نحطهم مع بعضهم، نزيد ندخل فيهم العسل والزبده. باهي دونك l'article suivant عندنا لو غون باك ا بوشي هذايا البلو. عندي في داري لورانج، دونك حكيت لكم مرة عليه. دونك متكون من 3 ارتيكل. لو ريسيبيون ريكتانغولير، عندنا لا غري هذيا فيها هذوما زوز وليدات وفما الخطا. دونك هذه كاباسيتي نتاعو لو ريسيبيون دون لي 6 لتر. دونك هذا نستعملوه بالخطا هكا هو بور كونسيرفي تو سكي حلوه الا ناعمه والا قديد ولا حاجه، دونك يتسكر. لونغيت بور فاسيليتي الحله والتسكيره. il est parfait pour la conservation في الفريجيدير وفي البلاكار. سينو عنده الكري هذيا اللي تري براتيك. نعرفوا اللي برشا يحبوا لي باك فريشور الزمانه، سيدنا الخضره الزمانه اللي كانوا بالباك فريشور بالكري. نعرفش كان ثم شكون منكم عنده من عندي زمني، دونك توا ils ne sont plus en vente وبرشا اللي يحبوا عليهم يشربوا عليهم، دونك هذا il peut les remplacer. لا غري هذيا باش تخلي لنا كي باش نحطوها اوفون باش نحطوا فيه الخضره نتاعنا والا الغله، كي باش يسيبوا هكا لي كوتلات دو نتاعهم باش يقعدوا اللوطه، دونك باش تقعد لنا خضرتنا وغلتنا اللي بيان بروتيجي ايزولي على هيك الماء اللي باش يحصل لنا من اللوطه بالكل. دونك هكا نحافظوا على الخضره والغله تاعنا لو بلو لونطون كو بوسيبل. مش لازم نخرجوا كل يوم للمارشي ولا قديم، سورتو اون سيت بيريود دو كونفينمون، ماذا بينا مره في الجمعه ولا مره في نص الشهر يزيد. دونك هكا نحافظوا على الخضره والغله. il est parfait زيد الدقله، دونك il est extraordinaire للدقله. تحط هكا او فون وتغطيه وتسكر وتخلي فيه الدقله. لا غري نتاعنا تنجم تحطها او فون كيما تنجم تحطها اون سيت بوزيسيون في الشطر. دونك وقتها مثلا عندك سهريه ولا سوتونونس ولا مناسبه عرس ولا حاجه، تظلك سالي ولا بوتي جاتو، نعرفوا ما نجموش نرصوها فوق بعضهم، دونك مش تحط اون ايتاج من اللوطه، تحط صفه ومن بعد تخلي هذايا وتحط صفه ثانيه من الفوق. دونك هكا نحافظوا على السالي اللي يفضل لنا والا لي بتي جاتو نحافظوا عليهم. فما اون اوتر اسيوس ما نعرفش مدام ليلى تشوفينا والا لا، دونك ليلى عبيد اذا كانت معانا حاطه ان تي بوس باش نعرفوا ولا ان كومونتير. دونك مره تحكي لي راجلها يخدم 100 كيلومتر دو شي لوي، دونك طيبت كسكسي باللحم، سقاتو بيت الكسكسي او فون في الغران باك ابوشي، وجات حطت هونيا هذيا لاكري من الفوق بوزيسيون، وحطت فيها توسكي اللحم علوش والخضره والحمص والبطاطا وكل شيء، زينته من الفوق وغطاته ومشيت بيه. قالت لي وصلت بان طقس سخون، وصلت نلقاه سخون، هزت هكايا تلقى اللحميات نتاعها مزينين وكل، وهذايا اللحم تسربي منه ومنها هذايا حطته على الخطا كومسا ما غير ما يتفرعص هذاك اللحم وهيك الخضره وما غير ما يدخل بعضه. دونك لي استيسيو هذايا. وعلاش سميوها غون باك ابوشي؟ خاطرو il est parfait زاده بور لو بوشاج. معناها لو بوشاج معناها تنجم تصمت فيه مثلا دي كروفيت ولا شويبي، ولا تنجم تصمت فيه الخضره، والا باش تعمل مقرونه جوست شويه دانتي تحطها فيه. دونك لازم تحط اللي باش تصمتو تحطوه هونيا وتصب عليه دو لو بويون ما يغلي، وتجي تغطيه هكايا وتحط هونيا ان لانجومي مثلا منديله تبلها وتحطها باش الخطا مع عامل الحراره ما يتهلكش وما يفسدلكش. دونك من بعد ابخي ان كار دور ولا 20 مينوت كاين هاك كروفيت تهز هكا تلقى لي شوفريت نتاعك تلقاهم طايبين كاريمون، خاطر نعرفوا لي شوفريت ولا الكروفيت ما فيهاش روح في سعمتي. دونك هذا الغران باك ابوشي il est en promotion actuellement 67
دينار عوض 113 دينار. دونك هذا ننصحكم به برشا، راهو هي الخضره تيجي داير البلاكار. عندنا هذوما لا غام دي رافي كلاسيك، فما ال 1.4 فما ال 1.9. دونك انا اللي عندي توا هذايا ال 1.4، دونك هذا زمني كولور نتاعو في الاورانج. لا غام تاعنا زاد الي اكسترا اوردينير، انا توا حاطه فيه الحلو. تنجم تحط فيه الحلو، تنجم تحط فيه هذيك ماكله طايبه، فهاد حاجه ماكله والا دي سالاد. ديما on respecte les 2/3 du récipient كاين ماكله طايبه يكونوا مليانين. Il est étanche et hermétique. Le couvercle Laurent ديما نقولوا il est étanche et hermétique. Donc نجمو نستعملوهم حتى pour le transport. نلقاو لي رافي كلاسيك عندنا هومي دو كاباسيتي في الفونت الفير والجار. Donc ديما لي كولور راهو tout dépend du stock disponible à la concession. Soit تاخذ واحده ب 28 وواحده ب 26، والا تاخذ l'ensemble de deux 52 dinars. Donc ديما les premiers seront servis. كان ثم des commentaires نقرا. Voilà. عندنا الارتيكل هذايا في البروموسيون الجمعه اللي فاتت في الفان سيري. انا نهار كي خدمت ديريكت ما عنديش الالترا برو هذيا 500. دونك الالترا برو كيما الالترا برو اللي قاعده نطيب فيها اكطويلمون، هذيا طيب في الفور، في الميكرو، في الكونجيلاتور تدخل. دونك elle peut passer partout et à table. جست دقيقه نشوف الالترا برو. سي بون الالترا برو يزيها. باش نحط توا نطرح الغرانولا، باش نطرحها في هذايا البلاطو ا روبور. دونك باش نحطها كلها فيه. بون هذه يلزمها على مرتين، انا توا نعمل جوست مره قدامكم جوست باش تشوفوا لا ميثود، ومن بعد نكمل الباقي بعد ديريكت. باهي دونك توا ناخذ لا ستاتيو الفين هذيا باش نهبطو هكايا الكل على ميم موتور، نطرحوها بالكدا على ميم موتور كو لي بور نتاع البلاطو نتاعنا ابوبور، باش ما تقعدش جهه عاليه وجهه واطيه. كوم سا الغرانولا كلها تنضج كيف كيف دو لا ميم مانيير، ما نلقاوش جهه محروقه وجهه ما تقليتش بالباهي. دونك هكايا باش نحطوه يكمل يتجمع. كان عندكم دي كيسيون كيما قلت لكم مرحبا بكم. دونك vous pouvez poser vos questions وانا نجاوبكم، حتى كان ما جاوبتكمش توا ديريكتومون نجاوبكم par la suite بعد الديريكت. وتنجموا bien sûr vous inviter vos amis باش يشوفوا le direct معانا. Voilà. الكريم تاعي بارده بيان سور. هاي الجرانولا طرحتها باش ندخلها توا الفور تكمل تنضج. باهي دونك نرجعو للالترا برو.
دونك قلنا هذه الكاباسيتي نتاعها 500 مليلتر مكتوب عليها من اللوطة. دونك لا كاباسيتي 500 ml فيها دي انديكاسيون من اللوطة اللي هو ما تستعملهاش السكينة يلزم. دونك ديما لي زولترا برو نستعملو فيهم تو سكي هكا لي سباتول سيليكون والا لي جوستنسيل نتاعنا نتاع تبروير. دونك لا ماتيير نتاعها لي بوليمير كريستو ليكيد. هذه نجم نعملو فيهم دي تاجين بيرسوناليزي كل واحد والتاجين نتاعو والا كل واحد تعمل غراتان كل واحد والباغ نتاعو ولا موسلي ولا كمونيه. دونك مزيانين حتى اتابل كل واحد والبورسيون نتاعو. هذوما لي دو يتباعو 90 دينار. دونك ستوك ليميتي بيان سور. نتعدي لي برودوي اللي من بعد. هو عندنا هونيا عندنا لو ماكسي توربو شيف. دونك هي الماكسي توربو شيف 92500 هي الدوبل نتاع الكاباسيتي هذيا. دونك هذه الميني توربو نعرفوها. الماكسي توربو اعلى في الدوبل. دونك معاها ان اكسسوار اللي هو لو فوي. دونك نحكي لكم على الميني توربو فيها لي 3 لام كيف الماكسي توربو فيها لي 3 لام. لي 3 لام هذوما نجمو نستعملوهم باش نرحيو تو سكي فاكهه ولا بصل ولا معدنوس ولا برشا حاجات. دونك نجمو نستعملو للكرم للفقوس سلاد فيرت سلطه المشويه. دونك هي لو ريسيبيون فيه لو بيكو من اللوطه هذيك باش نحطو فيه هذيا لي 3 لام. وعندنا الخطا افيك لو ميكانيزم. دونك هذايا نستعملوه باش نجبدو الخيط. دونك ديما كي تجبد الخيط تجبد هكايا ما تجبدش اللوطه وما تجبدش الفوق باش نحافظو على الخيط نتاعنا. بالنسبه للماكسي توربو ولا الميني توربو لا بارتي بلانش هكا هو اللي عندها اللافيسيل المغسل. دونك لا بارتي بلانش هكا هو. دونك فما هونيا اون اوفرتور كيما تراوها تنزل عليها هكا بسكينه والا بالاكسسوار هذايا. دونك هذه لا بارتي نجمو نغسلوها وهذه لا بارتي اللي فيها الخيط ما يلزمهاش تغسل. دونك هذه ديما نحافظو عليها ما نغسلوهاش. وسيبوزون تبلت دونك ماذا بينا ما نبلوهاش باش الخيط ما يتهرلناش نحبوها باش يقعد يشحلنا. دونك يسيفي باش تخرجوا الخيط كاريمون تجي تعمل هذه لوريفيس هذه فما التيج هذه. دونك باش تحط التيج هذه في اللوريفيس هذه هكا فوالا. دونك هكا كيما هكايا نحطوها كوم سا الخيط يقعد لنا لبرا. نجم تنشرو حتى في باب نتاع بورت فناتر ولا حاجه ولا تحطو هكايا على الرخامه لو طون اللي يشيح توا سي با لوكا. دونك نرجعوها باش ترجع تسكرها قابلهم. دونك تقابل لا فونت اللي قلنا عليها هذه فوالا لا فونت مع هذه هكا وتسكرها فوالا. دونك هذه الماكسي توربو اكطويلمون قلنا الدوبل نتاع هذه الميني توربو. دونك الماكسي توربو اللي ان فونت الجمعه هذه 92 دينار 500 هكا هاو. دونك معاها لو فوي نعملو فيه توسكي سموثي. دونك تنجم تعمل بيها جو كريب تحرك بيها دونك برشا حاجات. سينو عندنا لو كوفري ايبولشور. دونك لو كوفري ايبولشور هذايا فيه مجموعه نتاع دي زيبولشور. نورمالمون لي فوي هذوما لا ماهمش تابعين. دونك التصويره هي سوغا موديفي ou bien le prix qui sera modifié on verra. Donc le coffret فيه les éplucheurs. Les éplucheurs هذوما عندهم juste une tige تركب على les 3 éplucheurs نتاعنا. دونك واحده صفراء واحده حمراء واحده خضراء. دونك هذوما pour éplucher tout ce qui est بطاطا ولا الطماطم. فما واحده مشرفه الحمراء الطماطم. فما الخضراء الكبيره نجمو نعملو بها دي لامين قراع ولا قراع طويل ولا الباذنجان ولا. دونك اللي اكستراوردينير خرج لك ان ريزولتا بلوفون اون ديري سامل لو نون دو شيف. دونك هذه نلقاوها في البروموسيون pour cette semaine à 54 dinars هكا هاو. دونك هذوما لي فان سيري راهم دي زارتيكل متواجدين اكطويلمون في الكونسيسيون. اما
en quantité limitée. Les premiers seront servis. Donc, elle est le plus tôt que possible pour garantir la disponibilité des produits. Ben, نتعداو للي بعدهم. دونك عندنا لي كوبيكس هذوما لي كوبيكس ديزني حلوين برشا. هما ان فيت لا غام دي كوبيكس كيما هذيا البلو، اما فيهم لو ديزاين هذايا ديزني. دونك برشا اللي حبوهم وعجبوهم فيو فيهم هذايا الديزاين الجديد، حاجه اون نوفوتي. دونك 3 كاباسيتي. فما للي يحب بيان سور زاده للكونسيرفاسيون للفريجيدير والبلاكار متكونين من ريسيبيون ومن كوفيركل. الكوفيركل نتاعنا فيه هذه الخاويه هونيه بتل سورت نجم تحطهم 3 فوق بعضهم وما فماش ريسك باش يطيحوا. دونك هذوما ما يدخلوش الكونجيلاتور. برشا مش في بالهم اللي les cubiques ils peuvent passer au congélateur. Non, ils ne passent pas au congélateur. Ils rendent juste frigidaire et placard. Mais شوفوا العاملة نزيد شوية. Sinon عندنا le pot à ustensiles هذايا. Donc le pot à ustensiles في الفان سيري نتاع الجمعة اللي فاتت لا hauteur نتاعو لي 10 سنتيمتر. دونك هكا من هوني فيه 4 كومبارتيمون. هذه تطلع فوالا هكا. هو عبارة على اون بواط كاري وفيها هذوما لي سيباراتور. استيسيوز اليغانت مزيانة على الطاولة. اللي عنده لو سيري دو هذوما هكا لي 3 دونك تمشي معاهم بالكدا تاع لي بواط فونتيلي. هذه نحطو فيها لي زوستانسيل نتاعنا نتاع توبروير الكل. دونك عندنا اللوج زاده معاهم في الفونت 27 دينار 900. وعندنا اوسي لا كويير ا ميلونجي حكيت لكم عليها في الديريكت اللي فات. هذه لي كوموار. المره الاخرى انا ما عنديش هذه اكزاكتومون، عندي الاخرى. دونك هذه لي كوموار هاكي في الكتيبه هونيه في البلو هوني اللي بيرفوري. نجمو نستعملوها في القليل باش تهز فريتور مثلا، والا في الغرفين باش تهز طريف خضره من غير مرق، وبيان مع اللوش نجم نسدر مع اللوش. دونك هزيت مثلا باللوش نزيد طرف مسوس اللحم وخضره وكل شيء تحب تستقطروا. دونك تحطهم فوق بعضهم وتعمل هكا دو سيت مانيير وتخليها تقطر لك اللي فيها الكل. دونك يسوبورت راهو لا شالور. هذوما لي زوستانسيل نتاعنا مي مش معناها نخليوهم في ريسيبيون نسيوهم. ثم اوسي لا كويير غلاس هذيا. دونك لا كويير غلاس الجمعه اللي فاتت اللي 10 دينار كيك. ان شاء الله مازالت ما نعرفش توا يعملوا شي ميزاجور دونك بور لي فان سيري. دونك هذيا نهزو بيها لي غلاس نتاعنا توا سيف. دونك سي تري براتيك. نتعداو لي زارتيكل اللي من بعد. عندنا هذايا الميكرو فوندو. هي ان فيت توت اون سيري هونيا لاليغرا روج اي بلون. فيها هذه الميكرو فوندو. كان تحب تاخذها وحدها ميكرو فوندو 31 دينار. دونك هو سي ان ارتيكل ميكرو. هذه فيها ريسيبيون وفيها ريسيبيون الاحمر مقسم على 2 كومبارتيمون وفيها هذوما لي 4 فورشيت. دونك ان فيت هذه نساليو فيه شوكولا. دونك مش تحط هونيا الماء، فما الغراديواسيون حتى لوين تحط الماء. وهونيا في هذه لا بارتي اون روج تحط هكايا فوالا. دونك تدخل في هذوما فوالا نخرجوها هكا نعاودو نحشيوها. صبيت الماء تحطها هكا. حط مثلا شوكولا نوار هوني شوكولا بلون وتنجم تستعملها بوغ ان ديسير. مثلا عندك ريفان والا الصغيرات الفازه تعملهم غله مثلا بالشوكولا. دونك تعمل كيوي تعمل بنان تعمل اللي تحب الغله اللي عندك الكل وتحط لهم هوني بارتي فيها شوكولا بلون هوني شوكولا نوار. دخلها للميكرو تسرح ومش تقعد لك تحافظ لك على هذيك
تقعد سارية على خاطر فيها الماء من اللوطة اللي هو سخون. وهذوما لي بروشيت بيان سور باش تحط الخضرة الغلة نتاعك وتاكل. دونك سي تري براتيك وحلوة واسيوسيوز للصغيرات. دونك نجمو ناخدو لو لو كامل ب 149 دينار او بيان هذه هكا هو لو ميكرو فوندو ب 31 دينار. معاها الميكرو فوندو معاها سالادي 1,5 en rouge et blanc. عندي في الاورانجي 1.5 نلقاوها 46 دينار 500. دونك اللي ياخدو من الداخل اون كولور ومن البرا اون كولور. دونك الروج et blanc وانا عندي الاورانج et blanc. عندنا الخضر في ان ليجي بامباج. دونك نجمو نستعملوها elle peut supporter les chaleurs حتى كيفاش تسقي فيها كسكسي والا منثوث نجم ولا مقرونه بالصوص والا pour présenter des salades. Donc elle est très élégante la gamme تاعنا. الجرانولا بريسك حضرت. ومعاها كيف لو سالادي 5 لتر. انا اللي عندي 3 لتر ودمي دوري و نوار. 5 لتر نلقاوها في الفونت ب 59 دينار. هذه 46 دينار 500. اللي يحب بيان سور النوار دوري ولا الاورانج عندي ولا عنديو في الروج et blanc توا. دونك باش نخرج الجرانولا حضرت. هذه الجرانولا نتاعنا هاكا غماقت انضجت. دونك مزيانه حتى الفاكهه تكركت بالكدا. دونك هذه لازمنا نحطوها تبرد شويه باش نحيو لها هذايا لو بلاطو سيليكون فوالا ونحطوها تبرد. من بعد نخلط لها الفاكهه اللي مازالت ما حطيتهاش. بس هي جوزه بنان شيا زبيب مغسول الاصفر وزبيب الكحل. دونك اش مازال لنا فيها البروموسيون هذه فوالا. فما لويل اي فينيغر دونك اليغرا زاده. فما هذه لويل اي فينيغر اليغرا اون روج et blanc. دونك هذه اللي يحبوا الجماعه اللي يحبوا تو سكي اون روج. الجمعه اللي فاتت في الفان سيري زاده ثم لا غام بريلوديو. دونك انا عندي هذه لو بلا جوست عليه. دونك لو بلا en noir et rose الموف en noir. دونك لو بلا نتاعنا هذايا مكون من ريسيبيون من كوفركل. لو ريسيبيون من لو تاي لي غرانولي من الفوق ترانسبارون. هذه لا كيل بالله سان بيسفينول ما فيهاش بيسفينول. الختام تاعنا فيه لا لونغيت هذيا باش سهل الحله والتسكيره. هذه نجمو نستعملوه بور لي سالاد بور بريزونتي دي سالاد كو سوا سلاطه خضراء والا سلطه فاقوس والا ليتو ou bien سلطه مشويه سالاد روس اللي تحب ou bien pour les salés et sucrés. عندك حلو مثلا في عيد والا شكون بون ما يدورليش بالكدا. دونك تنجم للحلو تنجم زاده pour des salés هاكا تحطها مغطيه كوم سا حتى في عشبيه تبدالك بروتيجي من ناموسه من حاجه والا في بيكنيك كي تخرج برا سور اون تيراس. دونك سي تري براتيك. في البريزونطاسيون نحطو الختام اللوطه والوحده ريسيبيون من فوق. نجمو نستعملوها زاده كوم كلوش مثلا عندك اون تارت تحطها هونيه وتغطيها دو سيت مانيير. دونك سي تري براتيك والا pour présenter حاجه وكاينه. دونك هذوما conservation frigidaire et placard et pour le transport. Bon pour le transport مش لي ليكيد خاطر قلت لكم المره الاخرى الفم تاعها اللي ايفازي. دونك ينجم الا كان باش تحط فيها مروقات راهو ينجم يقطع. اور هذايا سي طون بلا دونك الحاجات شايحه مش تاع مروقات. باهي توا الغرانولا حاضره. جيسبر كو عجبتكم لا ريسيت. ما فماش دي رياكسيون ما نعرفش علاش ما با دو واحد كومونتير. نقرا هذه شنو اللي قالت. كاترين من توبروير
حسيلو هذيا ما نعرفش انا نبييها وتبع فينا. دايوغ برشا يتبعونا قولة. دونك هذيا الجرانولا نتاعنا كيما تشوفوا فيها. باش نصبها بردت باش نصبها في الفريغو بوكس نتاعنا هذيا. Voilà. Non, c'est bon. هذيا بريلة هاكا كيما تراها هاكا نوريكم لا كريا. فوالا شوفوا فيها هاكا نضاجت هايلة. دونك باش نزيدها توا لي بنان، باش نزيدها الشيا سون بيبان مكحل والزبيب الأصفر. دونك خلطوها كلها مع بعضها. هذايا راهو شطر راهو مازال خاطر شطر مازال ما حطيتوش توا باش نحطو في الطبق. دونك هذه الجرانولا نتاعنا كيما تراو فيها لو ريزولتا كلها منفعة. دونك فاكهة والفلوكون دافان وحب الشيا. دونك هايلة صحيا خارقة للعادة. تنجمو تعملوها بور لو بيتي ديجوني بعد العيد ان شاء الله ولا في السحور، ou bien زينوا بها tout ce qui est جويجم والا كيما قلت لكم في مسفوف وبرشا حاجات. دونك جيسبر كو لا روسيت نتاعنا عجبتكم عجبكم. n'hésitez pas à partager la vidéo. اللي يعجبها ان برودوي وكان استعملته اليوم في الروسيت ou bien حكيت عليه تكونتاكتيني soit par message privé ou bien على 22 413 936 مدام العش هندا. Merci pour votre attention وإنشالله à un très prochain rendez-vous. كان عندكم اقتراحات نتاع دي برودوي علاش لا قولوا لي باش عندكم دي برودوي في لي بلاكار وما تعرفوش تخدموهم وتستعملوهم وكل. دونك ميساج قولوا لي عليهم، والا حاجتكم دي برودوي تحبوا تعرفوا عليهم اكثر انفورماسيون n'hésitez pas باش توصلوا لي المعلومه وانا جو سوري لا باش نوضح لكم اكثر نعطيكم فكره واضحه على البرودوي نتاعنا. Merci encore une fois et à bientôt.